السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله غادي نديرو البارتيه جوج ديال لاناليز فينونسيير. بارتيه واحد شفنا الانتروداكسيون، تعرفنا على اشنا هي لاناليز فينونسيير، شفنا لي زوبجيكتيف ديال لاناليز فينونسيير. اليوم ان شاء الله غادي نديرو لا ديagnostic فينونسيير ديال ليكسبلوطاسيون. ان شاء الله غنديرو لا ديagnostic فينونسيير ديال ليكسبلوطاسيون. نبداو غنشوفو بلان كونطابل ماروكين فين كتحط لو ريزولطا وكيفاش كتشرح لا ريزولطا ديال لانتربريز. Le plan comptable marocain présente la formation de résultats dans le CPC. يعني فين كنلقاو la formation de résultats كنلقاوها في CPC. كنمشيو لل CPC كنلقاو فيه le résultat net، كنلقاو كيفاش خرجنا لا ريزولطا اللي كيفاش خرجنا لو ريزولطا نيت اللي كنلقاو فيه لي شارج اي لي برودوي. يعني كيكون عندنا il repose sur un découpage en 3 niveaux. يعني اي سي بي سي كتلقى فيه ثلاثه ديال لي نيفو، كاين لي نيفو ديكسبلوطاسيون ولي نيفو فينانسيير والنيفو كورونت. يعني اي سي بي سي كنلقاو ثلاثه ديال النيفو، النيفو ديال ليكسبلوطاسيون ونيفو فينانسيير ونيفو نون كورونت. النيفو اكسبلوطاسيون كنلقاو فيه لي برودوي ديكسبلوطاسيون موا لي شارج ديكسبلوطاسيون باش كنخرجوا واحد لا ريزولطا ديكسبلوطاسيون. كنجيو للنيفو فينانسيير كنلقاو فيه لي برودوي فينانسيير موا لي شارج فينانسيير باش نحسبوا لو ريزولطا فينانسيير. وانطلاقا من لو ريزولطا فينانسيير زائد لو ريزولطا ديكسبلوطاسيون كنلقاو لو ريزولطا كورونت. من بعد كنحسبوا كنمشيو للنيفو نون كورونت اللي كنلقاو فيه لي برودوي نون كورونت، كنقصوا ليه لي شارج نون كورونت باش نحسبوا لو ريزولطا نون كورونت. ومن بعد كنلقاو لو ريزولطا افون امبو، وفي الاخر كنلقاو لو ريزولطا نيت. يعني فين كنلقاو لا فورماسيون ديال لا ريزولطا، شكون اللي كيشرح لا ريزولطا ديال لانتربريز هو السي بي سي. غنشوفو دابا اننا غناخدو هداك السي بي سي ونعاودو نخدمو عليه باش نفهمو اكثر لا ريزولطا ديال لانتربريز، حيت في بعض المرات ان السي بي سي ما كيقدرش يعطي واحد فكره على لي ريزولطا. يعني خاصنا ناخدو هداك السي بي سي ونخدمو عليه باش نخرجو حوايج اخرين. دوغون ديجا لو سي بي سي في ابارتير سيغتان سولد انترميديير دو جيستيون. يعني كاين فيه دي سولد، يعني دي سولد هو دي مونطون ديال اللي كيتسماو سولد انترميديير دو جيستيون اللي كيخلينا نديرو لا جيستيون ديال لانتربريز. بور ابروفوندر لاناليز دو ريزولطا، باش نتعمقوا في الاناليز ونفهموا اكثر لا ريزولطا ديال لانتربريز، عفوا لا ريزولطا ديال لانتربريز. il est possible de calculer d'autres soldes intermédiaires de gestion. يعني خاصنا نحسبوا دي زوتر سولد انترميديير دو جيستيون. ما غاديش نبقاو غنتسناو هادوك ديال السي بي سي، ولكن غناخدو السي بي سي ونخرجوا دي سولد اخرين. بحالاش غادي نخرجوا لا مارج بروت. لا مارج بروت هي واحد سولد انترميديير دو جيستيون. نخرجوا لا برودكسيون دو ليكزيرسيس، نخرجوا لا كونسوماسيون دو ليكزيرسيس، نجبدو لا فالور اجوتي ديال لانتربريز، ونجبدو l'excédent brut d'exploitation ولا l'insuffisance brute d'exploitation. قلنا شنو هي الدياغنوستيك فينانسيير ديكسبلوطاسيون، اننا غناخدو هذاك السي بي سي ديال لانتربريز غنخدمو عليه باش نخرجو لو طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا اللي غادي يعطينا دي فورماسيون اكثر على لا ريزولطا ديال لانتربريز. غنشوفو دابا لا فورماسيون دو ريزولطا اي اناليز اون كاسكاد بار لو طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا. يعني غادي نشوفو طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا واللي كيتسمى كذلك لو اس جي. غنشوفو دابا اش كيكون في هاد الطابلو دو فورماسيون دو ريزولطا. قلنا ان الطابلو دو فورماسيون دو ريزولطا كيدير واحد لاناليز اون كاسكاد. يعني الا قلت كاسكاد، شنو هي كاسكاد شنو هي كاسكاد عفوا شنو هو لو كاسكاد بالعربيه؟ هو شلال. يعني غنديرو واحد الاناليز بحال الشلال، غنجيو من الفوق وحنا كنحلو حتى لتحت. يعني la formation de résultats analysée en cascade par le tableau de formation de résultats qu'on peut élaborer directement à partir des données du CPC. يعني كنديرو هاد الطابلو دو فورماسيون دي ريزولطا وفين كناخدو لي دوني كناخدوهم من سي بي سي. يعني لو دوني كناخدوهم من سي بي سي وكنعاودو نحللوهم مزيان باش نفهمو اكثر لو ريزولطا ديال لانتربريز. يعني غادي نخدمو طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا. طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا كيكون على هاد الشكل، كناخدو السي بي سي وكنخدمو عليه باش نخرجو à ce tableau de formation de résultats. Si l'analyse permet à dégager des soldes intermédiaires de gestion qu'on peut utiliser comme des indicateurs de gestion. يعني هاد الاناليز وهاد التحليل اللي كنديرو كيخلينا اننا نخرجو دي سولد انترميديير دو جيستيون اخرين
باش نفهمو أكتر لا ريزولتا. يعني كنخرجو بحال مثلا كنخرجو لا مارج بروت ديكسبلوطاسيون، لا مارج بروت سور لي فونت أو ليطا، كنخرجو لا برودكسيون دو ليكزارسيس، كنخرجو لا كونسوماسيون دو ليكزارسيس، كنخرجو لا فالور اجوتي، كنخرجو ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون، وكنخرجو لو ريزولتا ديكسبلوطاسيون. هادشي كنلقاوه في السي بي سي. يعني هادشي ديال الجديد، عفوا هذا هو الجديد اللي غنخرجوه حنا ان شاء الله. غنخرجو la marge brute sur les ventes, on rajoute la production de l'exercice ou la consommation de l'exercice, la valeur ajoutée ou l'excédent brut d'exploitation. نشوفوا كل واحد في الديتاي بالديتاي كيفاش كنحسبوه. نبداو بلا مارج بروت. اشنا هو la marge brute. La marge brute est un indicateur significatif et essentiel des entreprises commerciales. يعني هاد la marge brute كتكون عندها واحد la signification، واحد المعنى و اسونسيال اكثر بالنسبه للسوسيتي اللي هي كوميرسيال. اللي قالت سوسيتي كوميرسيال اكزومبل بحال لي غروند سورفاس ولا لو سوبر مارشي، حيت ما كيديروش لا ترانسفورماسيون، كيشريو لي ماتيير ولا كيشريو لي بيان ولا لي مارشانديز وكيعاودوا يبيعوا فيهم، ما كيديروش لا ترانسفورماسيون. il est dégagé aussi par les entreprises industrielles ولكن بالنسبه pour leur branche commerciale. يعني كيخرجوا بالنسبه لي برانش كوميرسيال ديالهم. كاينه واحد لانتربريز اندستريال وعندها واحد البرانش كوميرسيال، كينخرجوا ليه واحد البروت، واحد لا مارج بروت. كيفاش كنحسبوا لا مارج بروت؟ لا مارج بروت هو لا فوند دي مارشانديز موان لاشا ريفوندي دو مارشانديز. يعني شنو هو لا مارج بروت؟ لا مارج بروت هو لا فوند دو مارشانديز كنقصوا ليه لاشا ريفوندي دو مارشانديز. فين كنلقاو لاشا، فين كنلقاو عفوا لا فوند دو مارشانديز ولا شا ريفوندي دو مارشانديز كنلقاوهم في السي بي سي. اللي عرفنا دابا لا مارج بروت، نمشيو ندوزو لا برودكسيون ديال ليكزارسيس. لا برودكسيون دو ليكزارسيس، شنو هي لا برودكسيون دو ليكزارسيس؟ Elle est concernée principalement les entreprises industrielles ayant en activité de fabrication ou de transformation des biens et services. العكس ديال لا مارج بروت، كاين لا مارج بروت عنده واحد الأهمية بالنسبة لي زانتربريز اللي هي كوميرسيال، وبالنسبة لا برودكسيون ديال ليكزارسيس عنده واحد الأهمية بالنسبة لي زانتربريز اللي هي اندستريال. اشنا هي عندها اندستريال؟ يعني عندها واحد لاكتيفيتي ديال لا ترانسفورماسيون او دو فابريكاسيون، بحال مثلا لوطوموبيل. يعني هادوك اللي كيصنعوا الطوموبيلات. لوطوموبيل كيشريو دي ماتيير بروميير، دو برودوي سيمي فيني، وكيديروا لا فابريكاسيون باش يخرجوا واحد البرودوي فيني اللي هو لي فواتور. اللي كومبوز دو من اش كتكون لا برودكسيون دو ليكزارسيس؟ لا برودكسيون دو ليكزارسيس كتكون من لا برودكسيون فوندي، يعني داكشي اللي درناه لا برودكسيون، درنا لا برودكسيون وبعناه في المارشي، يعني لا برودكسيون فوندي اللي هي لو كونت فوند دي بيان اي سيرفيس برودوي. وكذلك لا برودكسيون ستوكي، يعني داكشي اللي درنا ليه لا برودكسيون ولكن باقي ما تباعش، يعني باقي كاين في ستوك ديال لونتربريز، اللي هو لا فارياسيون دي ستوك دو برودوي. وكذلك لا برودكسيون immobilisée. اشنا هي لا برودكسيون immobilisée؟ بحال ليموبيليزاسيون برودويت بار لانتربريز بور elle-même. يعني لانتربريز كتصنع واحد لو بيان، واحد لو ماتيريال، كتصنع واحد الحاجه باش تخدم بها راسها. بحال الا قلت لكم مثال ديال لوطوموبيل، كيصنعوا واحد الطوموبيل وكيعطيوها للبيرسونيل ديالهم، يعني كيصنعوا واحد الحاجه وكيخليوها في لانتربريز باش يخدموا بها. يعني ليموبيليزاسيون برودويت بار لانتربريز بور elle-même. ملي شفنا لا برودكسيون دو ليكزارسيس نشوفوا لا كونسوماسيون دو ليكزارسيس، يعني داكشي اللي كونسوماتو لانتربريز في هذاك ليكزارسيس. il s'agit de la consommation des biens et services durant l'exercice. il se compose، يعني داكشي اللي دارت ليه لانتربريز لا كونسوماسيون بالنسبه لهذاك ليكزارسيس. كنلقاو فيه اشا كونسومي دي ماتيير اي فورنيتور، دي من هاد لي كونط اللي كنقول لكم هما لي كونط ديال سي بي سي. اشا كونسومي دي ماتيير اي فورنيتور عفوا، وكذلك اوتر شارج اكسترن. بالنسبة les entreprises commerciales, la consommation exclut les achats revendus déjà sous-traités pour le calcul de la marge brute. يعني بالنسبة les entreprises اللي هي commerciales ما كنلقى في la consommation ما كنلقاوش l'achat revendu des marchandises، حيت كاينة كنحسبوا بها la marge brute. نمشيو ندوزو نشوفو la valeur ajoutée. شنو هي la valeur ajoutée؟ La valeur ajoutée représente la véritable production de l'exercice et la contribution à la production nationale. كلكم كتعرفوا la valeur ajoutée ديال l'entreprise، يعني هذيك la valeur ajoutée.
de l'entreprise et la contribution de la production nationale. شنو هي la contribution à la production nationale؟ حيت لا كنت كنقول البي بي ديال المغرب، اشنو هو البي بي ديال المغرب؟ البي بي ديال المغرب هو لا سوم دي فالور اجوتي ديال لي زانتربريز اللي كاينين في المغرب، يعني كنجمع لي فالور اجوتي ديال جميع لي زانتربريز. يعني قلت لا فالور اجوتي ديال l'entreprise هي لا contribution à la production nationale ديالها. اللي calcule comme suite: la valeur ajoutée هي la marge brute كنزيدو لا consommation ديال l'exercice وكنقصو ليها عفوا لا مارج بروت كنزيد لا مارج بروت زائد لا برودكسيون ديال ليكزيرسيس وكنقصو ليه لا كونسوماسيون دو ليكزيرسيس. نشوفو دابا ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون. شنو هو ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون؟ ايطون سولد انترميديير دو جيستيون. كلشي هادو اللي قلتهم هما دي سولد انترميديير دو جيستيون. ايطون سولد انترميديير دو جيستيون كي اكسبريم لا سورس interne de l'exploitation créée par l'entreprise. يعني هو اللي كيبين هذيك لا سورس interne de l'exploitation de l'entreprise. Dans le cas de l'excédent brut d'exploitation négatif كيتسمى l'insuffisance brute d'exploitation. بالنسبة للإكسيدون brut d'exploitation إلا كاين positif كيتسمى excédent brut d'exploitation وإلا كان négatif كيتسمى l'insuffisance brute d'exploitation. Il est calculé comme suite: l'excédent brut d'exploitation هو la valeur ajoutée كنزيدو ليه les subventions كنقصو l'impôt et taxes وكنقصو les charges de personnel. باش نفهمو كتر غنشوفو الطابلو. هنا في الاول كيكون عندنا لا فونت دو مارشانديز كنقصو ليه لاشا ريفوندي دو مارشانديز. اش كتعطينا لا مارج بروت سور لي فونت او ليتا اللي قلنا انه واحد لو سولد انترميديير اللي عنده واحد القيمه سينيفيكاتيف بالنسبه لي زانتربريز اللي هي كوميرسيال. عفوا. وكذلك كنحسبوا لا برودكسيون دو ليكزيرسيس. اشنو هو لا برودكسيون دو ليكزيرسيس؟ لا برودكسيون دو ليكزيرسيس كنلقاو فيه لا فونت دي بيان اي سيرفيس دو برودوي، كنلقاو فيه لا فارياسيون دو ستوك دي برودوي، كنلقاو فيه لا موبيليزاسيون برودويت بار لونتربريز بور elle même. كيعطينا لا برودكسيون دو ليكزيرسيس اللي قلنا ان لا برودكسيون دو ليكزيرسيس عندها واحد القيمه بالنسبه لي زانتربريز اللي كدير لا فابريكاسيون ولا كدير لا ترانسفورماسيون ديال لي بيان. كنمشيو نحسبوا لا كونسوماسيون دو ليكزيرسيس اللي كنلقاو فيها achat consommé des matières et fournisseurs زائد les autres charges externes اللي كتعطينا لا كونسوماسيون دو ليكزيرسيس. من بعد كما كنحسبوا لا مارج بروت وكنحسبوا لا برودكسيون دو ليكزيرسيس ولا كونسوماسيون دو ليكزيرسيس كنديروا لا مارج بروت كنزيدوا ليه لا برودكسيون كنقصوا ليه لا كونسوماسيون باش تعطينا لا فالور اجوتي ديال لانتربريز. ملي كنلقاو لا فالور اجوتي ديال لانتربريز كنزيدوا عليها لا سوبفونسيون ديكسبلواتاسيون كنقصوا امبو اي تاكس كنقصوا لي شارج دو بيرسونيل كتعطينا ليكسيدون بروت ديكسبلواتاسيون. ملي كنلقاو ليكسيدون بروت ديكسبلواتاسيون كنزيدو عليه اوتر برودوي ديكسبلواتاسيون وكنقصوا ليه لي زوتر شارج ديكسبلواتاسيون كنزيدو ليه لي ريبريز ديكسبلواتاسيون وكنقصوا ليه لي دوتاسيون ديكسبلواتاسيون باش تعطينا لو ريزولطا ديكسبلواتاسيون. بالنسبه للريزولطا ديكسبلواتاسيون في طابلو فورماسيون دي ريزولطا كتساوي لو ريزولطا ديكسبلواتاسيون في سي بي سي. يعني الا درتي طابلو دو فورماسيون دي ريزولطا ولقيتي لو ريزولطا ديكسبلواتاسيون ما كتساويش لو ريزولطا ديكسبلواتاسيون ديال سي بي سي يعني عندك واحد الخطا في لي كالكول. يعني اشنو كنديرو في الاناليز فينانسيير ديال ليكسبلواتاسيون كناخدو سي بي سي وكنخدمو عليه باش نخرجو طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا اللي فيه دي سولد انترميديير دو جيستيون اكتر باش نفهمو لا ريزولطا ديال لانتربريز اكتر ونحاولو نسيرو لانتربريز اكتر باش تكون واحد لا بيرفورمانس ديال لانتربريز. غنكونو سالينا البارتيه 3. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي باش ناخدو واحد السي بي سي ونخدمو عليه باش نخرجو طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا باش تفهمو اكتر. حيت التمرين هو اللي كيخليك انك تفهم اكتر وتحفظ هذا كيفاش نحسب لا مارج بروت، كيفاش نحسب لا كونسوماسيون، كيفاش نحسب لا فالور اجوتي. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. ما تنساوش ديروا ابوني لاشين وديروا جيم الفيديو باش نعرف شكون اللي استافد وبارطاجيو مع اصحابكم ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. بون كوراج، الله يعاونكم.